هو ماشي كل. واش حبيت؟ حمزة. 12 شهور بعد. لا، هاشمي. هاشم، اروح هدر معاه. jamais، واش خصك؟ قولي لي، انا نقول لهم. فيسبوك ولا يوتيوب؟ مش كاين. هاك فهم. صافي، خلص 470 الف، هذا ما كان. la clé دير 470 الف هكذا. فيها عيب وما يخلصوش. اصبر، عندك caution، عندك caution تاع 220 الف. ما يكونش على خلصوا. اصبر دقيقه. وين اللي Caution تاع 150 الف. 150 الف. La puce دير 20 الف هكذا، كلش يسقام لك 650 الف. 650 الف. 650 الف. كلش. كلش. زيد. من بعد chaque شهر، كل شهر عندك abonnement تاع 220 الف. صافي، خلصوا. تخلصهم إيه. Chaque شهر تجي تخلص 220 الف. Oui. Voilà، هنايا ولا وين حبيت. لازم résidence و copie تاع ال passeport تاعك légalisé. اه صح، كاع légalisé كاع. ها. هذا لازم مكان légalisé. Résidence عندك jamais؟ Légalisé ما légalisé ش. Légalisé ها. فوتوكوبي. خلاص، صافي في. هذيك الورقه الزرقاء هذيك. ايه، على بالي، ايه. عندك، دير لها فوتوكوبي وتليغاليزيها في البلديه وتجيبهم لنا. خلينا هكذا. ما كانش هذيك واسمها. وشنو؟ Abonnement كيفاش؟ ها، abonnement، abonnement. ما كانش. هذيك هي. هذا هي. هذيك هي، فرينا. خلاص صافي. ها. خلاص. كاين زهر ولا ما كانش؟ مازال. مازال فيها. صح. صحة بسلامة. كان.